اهلا وسهلا ومرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله يا ناس. طيب اليوم رانا في السبت، عندنا ال matériel خير ربي، الله يبارك. ذاك نروحوا نصوروا لكم الداخل في البرك، هذو راهم على برا وذاك نروحوا الداخل. هذه كانت قال لكم مولاها حابسه sur cale فيها soubassement تاع سبيقه، بصح ال soubassement زعما كون ما تعودش اصدق ومعلم وخبير في السيارات راك ما تجبدوش. soubassement ذاك النظيف هذاك الزين هذاك اللي خادمينه هذوك القبايل الزينين ربي يحفظهم ان شاء الله. افتح شبكة الله يفتح عليك، نظيفة نظيفة ياسر ياسر ياسر، مخدوم نظيفة ما شاء الله. ماشي نظيفة الطاولة تاعها خادمينها بال، شوف السبيقه هذيك اللي مرتي وروها لكم هاك، هذه هي. هاي الموتور تاع مازدا هذه 626، قرعه الغاز، الضرب l'accident ما فيهاش، قرعه الغاز 2022. ال numéro التليفون تاعو ذاك نعطيكم ما تقلقوش. هذا نكملوا هذه ونزيدوا الاخرى للطيوطه اللي من هنا، فرخة الطيوطه اللي من هنا. الضرب l'accident ما فيهاش، l'assistée فيها، براد فيها، هي ما يمشيش. قال لكم فيها البراد، فيها l'assistée، فيها كاع صغير. هاي هذا راه هنا في عين وسالة واللي تجي الفوق. قلت لكم ما شاء الله. ها صالوها ثاني زين، خريده تاع زوالي. انا ماشي نحكي لكم على وحده جديدة يا جماعة الخير، راني نحكي لكم على خريده تاع زوالي. السطحه مش مسبوقة يا صديقي، السطحه ها هي وين تاعها مش مسبوق صح. هنايا هاي السبيقه، هذه السبيقه شفتوا القبايل كيف يخدموا الخدمة الاتقان. ها شفتوا الله يبارك. ها واش رايك؟ هذه السبيقه صح، هذا اللي يخدم كي يقول لك راني نخدم نقول بارك الله فيك وربي يحفظك ان شاء الله، والله ما يعطيك ما تتمنى. سكر لي هذا الحي هذا الصندوق هذا كيا واش يسموها هذه؟ كيا كلاريس. كلاريس قال لكم يسموها كيا كلاريس، كيا كلاريس. هاي هذه راهي هنا في عين وسيلة واللي تجي الفا خريده زينة ما شاء الله، نظيفة. اللي حاب حاجة نظيفة في l'ancien هذه هي مرحبا به. صح كاين هذه طيوطه فيها l'arrière فقط، قال لكم فيها ضريبة اللور، فيها l'arrière ايه البلا تاع المرأة. اصبر ذاك روح عليه تبعوا. قال لكم فيها quatrième ميلاشي، قال لكم طيوطه سبيقه منه ومنه نظيفة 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 منه. قال لكم فيها l'arrière المعاود، فيها l'arrière المعاود. هنا سبيقه ما كانش والو، ايه سهل. وباص كذا عيطت قال قلت انا راني نصور الشيخ معليش. قالوا لوغان ستة مهبوله، برا نعطيها لك خير يا مهبول. انا جايب لك affaire خير منها، راني جايب لك حيه خير من هذا، خير من لوغان. لوغان في التعليقات قال لك يا ودي غالية، وفي التليفون ما يحبسش. انا دوخني هذا الاخ والله قد دوخني. فيها لا l'arrière هذا ايه، لكم فيها ضربه في المرة هنايا ايه، في هنا ضربه هنا توشات الكروسه في l'arrière هنايا، عاودوا لهذا l'arrière. هاي القدام ما كانش هنايا لاباس، هنا داخل خيرات. المهم لا l'arrière هاي هاي منا لتحت الداخل سطح هكذا، قال لكم كل حاجة ما شاء الله. قلت لك اللوغان جادها عليا واحد عواد سوق، يعرف السوق ومعلم في السوق، داها عليا. وكاين اللي ما يعرفش السوق، حنا رانا نوريكم يا جماعة الخير. السوق حنا رانا على بالنا بلي غالي السوق، وعلى بالنا بلي راه زايد، وحنا نحاولوا نطلعوا لكم السيارات اللي قدرنا عليها. بصح كون جا السوق طايح فرحكم والله العظيم. يا ال matériel اللي تشوفوه هنا، شوفوا دخلوا الفيديوهات اللي قدمتوها تعرفونا واش كنا نبيعوه. لا غير حنا السوق زاد رانا نتبعوا في السوق. رقم الهاتف فيه، اعطيني رقم 0 06 56 40 49 28. عيطوا لنا عليها قال لكم هذو راهم عندنا هنا، قال لكم عيطوا لنا عليهم. تبيعوا تبدلوا ولا تبيع برك؟ قال لكم بيع فيهم راهم 17 carte grise. سهلا بكم ربي يحفظكم ان شاء الله، غنربح ان شاء الله. هذيك راه 17 وهذه راه 17 carte grise حاضرين، ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام عليكم.